بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. موضوعنا اليوم نظرية المؤامرة، غاز الكيمتريل. فالكيمتريل أو نظرية مؤامرة الكيمتريل أو كيمترايل كونسبيرسي ثيوري هو سحاب أبيض ينتشر في السماء يشبه الخطوط المتكتفة التي تطلقها الطائرات، ولكن يتركب من مواد كيميائية أو ضبوب لا يحتوي على بخار الماء. يرش هذا الغاز عمدا على ارتفاع عال، وقد تزايدت الشكوك حول الغرض من استخدامه، والذي يعتبر عرضا سريا يكتنفه الغموض، كما أنه يستعمل في برامج سرية يقودها مسؤولون حكوميون. ولنلقي لمحة عن هذه النظرية بحسب مؤيد النظرية أو نظرية المؤامرة، فإن أول ظهور للكيمتريل وقع عام 1996، وهذا الاسم كيمترايل يتألف من مقطعين اثنين هما كيم أي مواد كيميائية، والترايل أي الأثر، وهي اختصار لكلمة كيميكال ترايل، وهي تشبه نوعا ما عبارة الكونترايل، وهي لفظ منحوت لغيمة طائرة، أو كوندينسيشن ترايل، كما أنها لا ترتبط بأشكال الرش الجوي الأخرى مثل التطبيق الجوي والاستمطار، الكتابة الدخانية في السماء، مكافحة الحرائق الجوية. قد يشير المصطلح بشكل محدد إلى وجود مسارات جوية ناتجة عن إطلاق مواد كيميائية من ارتفاع عال جدا، وهي مواد لا تتواجد في الدخان الذي تطلقها نفاثات الطائرات العادية. كما يتكهن المؤيدون لهذه النظرية بأن الغرض من إطلاق هذه المواد الكيميائية قد يكون مفيدا لإدارة الإشعاع الشمسي والسيطرة على نسبة السكان وتعديل الطقس، أو وسيلة لاتصالات أو تشويش في المجال العسكري. كما ادعوا بأن هذه الممرات الدخانية قد تسبب أمراضا بالجهاز التنفسي ومشاكل صحية أخرى. ظهر مصطلح الكيمتريل في مشروع قانون عام 2001 بالولايات المتحدة الأمريكية، وهذا المشروع قدمه السياسي دينيس كوسينيتش أمام الكونغرس الأمريكي، حيث وصف فيه بأن الكيمتريل سلاح يتسم بالغرابة. لكن قوبل هذا المشروع بالرفض، ولم يتم ذكر هذا المصطلح في نسخة تالية، أي تم إزالة هذا المصطلح في النسخ من بعد. وفي مقابلة أجريت في يناير عام 2002 من قبل الصحفي بوب فيتراكس من جريدة كولومبيوس أونلايف، سأل هذا الصحفي كوسينيتش عن سبب ذكره لمصطلح الكيمترايل في مشروع القانون بالرغم من أن الحكومة الأمريكية تنفيه بشدة. فأجاب كوسينيتش قائلا: السبب أنه يوجد برنامج كامل في وزارة الدفاع يدعى فيجن بور 2020، وهو المسؤول عن تطوير هذه الأسلحة. في إحدى الجلسات العلنية بسانتا كروز كاليفورنيا في يونيو 2003 أكد كوسينيتش مرة أخرى على أن الوجود والاستخدام الفعلي للسلاح المناخي، قائلا: كيمترايل آر ريال، بمعنى الكيمترايل حقيقة، وأدلة تظهر وجود الكيمترايل تثبت وجود هذا الغاز ويرش. أدى العديد من مؤيدي نظرية مؤامرة الكيمتريل عدة أطروحات بخصوص دور هذه الخطوط الدخانية، بالرغم من كونهم لا يتفقون في أجزاء عدة في هذا الموضوع، ويهتم العديد من الأشخاص بهذه الأدوار بشكل دوري ويتعمقون في فهمها. ومن الأهداف الرئيسية التحكم في المناخ لأغراض عسكرية، والتي عادة ما يكون لها عواقب سلبية على السكان والنظام البيئي في جميع الأحوال، بما في ذلك الاستخدام المشترك لنظام برنامج الشفق الناشط عالي التردد هارب. وقد أجريت تجارب أولية لهذا الغرض في بعض ولايات
الولايات المتحدة الأمريكية في أعوام 1990. وبهذا فإن من أهداف سلاح الجو الأمريكي منذ سنوات هو مراقبة المناخ كما ذكر في إحدى التقارير. المناخ يمثل القوة المضاعفة وسيحكم الطقس في 2025. كما يوجد أهداف أخرى مثل الأهداف الاقتصادية. التحكم في المناخ سيتحكم في جزء من اقتصاد أي دولة سواء كان اجتماعيا أو فلاحيا. فعلى سبيل المثال يمكن تفادي خسائر في المحاصيل الزراعية بسبب غزارة الأمطار أو العواصف الرعدية والأعاصير وموجات الحر. التحكم في المناخ أثناء الحروب بالتعاون مع برنامج الشفق النشط عالي التردد والقيام بتوليد اضطرابات جوية. بخصوص تغير المناخ على الصعيد العالمي فإن التقنيات المستعملة في هذا المجال انبثقت عن علم مراقبة المناخ والمسمى الهندسة الجيولوجية والذي ظهر منذ الخمسينات. وبحسب مؤيدي هذه النظرية فإن العلم استخدم في تطبيقات عدة على المستوى العالمي منذ ما يقارب العقدين. كما أن الكيمتري المسؤول نوعا ما عن التعتيم العالمي، وأن للكيمتري الهدفين متضاربين. أولا المكافحة ضد الاحترار العالمي. بحسب المؤيدين فالكيمتري سيكون وسيلة لخلق درع كيميائي من شأنه أن يقوم بتصفية ضوء الشمس وبالتالي تقليل مؤشر الأشعة الفوق البنفسجية. ولكن يرى الشق الآخر بأن هذه المعلومات ما هي إلا تضليل إعلامي، وتدخل في ضمن التضليل الإعلامي خلق ظاهرة احتباس حراري. على ما يقول الشق الآخر يقول بأنه يتم خلق ظاهرة احتباس حراري اصطناعي. بحسب مؤيدين آخرين فإن الكيمتري يساهم في تعزيز ظاهرة الاحتباس الحراري لأن أغلبية الغيوم الاصطناعية تحجب الأشعة تحت الحمراء في الغلاف الجوي. غاز الكيمتري كيف نعرفه؟ لكي نعرف غاز الكيمتري وتمييزه يصعب تمييز غاز الكيمتري المنتشر في السماء كون أنه شبيه للدخان الذي تخرجه نفاثات الطائرات، ولكن توجد مميزات يستطيع الشخص أن يعرفه. يمكن للكيمتري أن يكون منتشرا ليلا ويكون واضحا خصوصا عند انعكاس ضوء القمر أو عند الفجر أو نهارا. ويمكن أن يكون أيضا واضحا في أيام عدة عندما تكون السماء خالية من السحب في مواجهة أشعة الشمس. يمكن ملاحظة أن غاز الكيمتري يختفي بعد مدة أطول مقارنة بدخان الطائرات ويبقى عدة ساعات في شكل شرائط، وتكون في توسع تدريجي لفترة طويلة لتشكل أخيرا سحابة اصطناعية. وفي الأثناء يمكن مشاهدة أشكال لولبية غير عادية ومختلفة وتنتج سماء غائمة وضاربة للبياض. يمكن رش الكيمتري على ارتفاع عال أو على ارتفاع منخفض، كما أن عدة طائرات تقوم بالرش ولا تتبع الممرات الجوية المدنية وتطير على ارتفاع منخفض نسبيا 4000 متر أي 12,000 قدما، وهو ارتفاع غير كافي لظهور هذه المسارات الدخانية عند الطائرات العادية والتي تبدأ في التشكل لا تبدأ في التشكل إلا على ارتفاع 8,000 متر أي 24,000 قدما تقريبا. لوحظ أن غاز الكيمتري ينتشر في كثير من الأحيان على شكل خطوط متوازية أو على شكل شبكات أو علامات. يكون من الممكن المراقبة بانتظام نقطة بداية ونهاية الرش في السماء. ينتشر هذا الغاز بكثرة فوق المدن والجبال ويمكن التعرف عليه عندما يبدأ في الانتشار ويصبح شبيها بقلادة اللؤلؤ. تركيبة غاز الكيمتري قام كليفورد كارنيوكوم رئيس مؤسسة غير ربحية بتحليل عينات من الهواء التي جمعها على مستوى سطح الأرض بعد عمليات رش غاز الكيمتري، وخلصت التحاليل المخبرية إلى أنه يتكون من المعادن الثقيلة بما في ذلك الألمنيوم والباريوم وأملاح مثل المغنيسيوم والكالسيوم وغيرها من العناصر مثل التيتانيوم وألياف المقطور المجهرية.
كما خلصت الأبحاث التي قام بها لويجينا ماركيز، وهو مؤلف ملف عن رش المواد الكيميائية، والتي قام بنشرها في مجلة إكس تايم عدد 3، أكد من خلالها وجود صلة بين المواد الكيميائية الجوية غير الزراعية المستخدمة وآثار الباريوم والألمنيوم في الزراعات العضوية. كما قامت عدة جهات في أريزونا وفينيكس بتحليل عدة تقريرات قدمتها فوق فرق من المواطنين، من بينها سكاي ووتش الذين قاموا بمراقبة عمليات الرش، وخلصت النتائج إلى تواجد كميات من المواد الكيميائية السامة. وفي بحث آخر توصل علماء في تحليل مكونات هذه المادة، فهو خليط من وقود الطائرات الجي بي 8-100، إضافة إلى نسبة كبيرة من ثاني بروميد الإيثيلين. وقد تم حظر هذه المبيدات الكيميائية في عام 1983 من قبل وكالة حماية البيئة الأمريكية، باعتبارها مادة مسرطنة، إضافة لكونها مادة كيميائية شديدة السمومة. وقال أحد الباحثين والمحققين ويدعى تومي فارمر أنه وعلى إثر تحليل عينات من الكيمتريل قد تبين أنه يحتوي على الحديدوز المؤكسد، ويستعمل في إنجاز تجارب على الطقس. وللحديث بقية وما خفي أعظم، وإلى الجزء الثاني إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.